سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان الحمد لله. البنات اليوم بغيت ندير معكم حريشات، راني ديجا دايرتهم بصح نتاع الفرماج ولا الزيتون الكحل. اليوم غادي نديرهم هكا ناتور سامبل غير بالسميده. عندي هنايا ان بول باش عبرت هاد البول هذا. جي با بوزي جي رامبلي سو بول. فوالا، هنا عندي شويه زبده، غادي نزيد عليها الزيت باش نبسو. نشوف لا يخصني نبدا نزيد. عندي معلقه تاع العسل، الخميره تاع العجين ها هي، ندير شويه، وندير الملح بيان سور. هاي الملح، بسم الله. غادي نبدا ندير الملح الاولى، غادي نزيد الزبده والزيت اللي درتها. بسم الله. غادي نبسس مزيان هاد السميد. كاس ما حمرش ما بين الزيت والزبده، بسو مزيان. غادي نزيد هاد العسل اللي درت انايا، درتها باش ندير الشباكيه قبل رمضان. شويه راها قاصحه، ندخلها هنا في هاد السميده، نخلطها مزيان. سهله الحريشات البنات، راكم عارفين الحريشات كاع الناس تعرف ديرهم. غادي نزيد شويه الخماره تاع العجين، منكترش، غنسم ببغي نص معلقه تاع قهوه. بسم الله. خلط مزيان هاد الخماره السميده. نزيد واحد شويه ديال الماء، نخلطها مزيان باش ميبقاوش فيها هاد الغنية. نخلطها بالصباح هكا، ماشي تنعجن ولا avec les bouts des doigts. Faut mélanger les filles. Voilà, je vais la laisser quelques minutes هكذا، نخليها ترتاح شويه تشرب هذا الماء لو طون كال ابسورب لو ليكيد. نرجع عاد معكم. هذا البنات انا غادي نبدا ندير حريشات. بسم الله بسم الله. نديرهم ماشي كبار ماشي صغار.
نديرو هنا في السميده ونديرها في هذا الكوفركل دون بواط. ديرها هنا، زيد عليها هكا شويه السميد et je l'aplatis comme ça. Pour qu'elle prenne la forme du couvercle. Je rajoute un peu de semoule comme ça. Voilà, je la pose ici. ها هي حطها هنايا بلا ما كملت كلشي. عاود ندير شويه د السمول هنا في هذا الكوفركل. غادي ناخذ شويه هكذا، نديرها في السمول، نديرها هنا ندير هنا شويه سميده هكا، ساهله مهله، تجي زوينه. الوليدات يبغيوها صغيره هكا. هانتوما ها هي صابوها شويه هكا، لا كانت شويه عوجه ولا هكا غير بشويه. نعاود معكم واحده اخرى. هكا دي شويه تاع السميده نتاع العجينه، نديرها هنا راني دايره المقله تسخن البنات، نقص عليها النار راني دايرتها تسخن. هانتوما تشوفوا زيد عليها واحد شويه نتاع السميده ماشي بزاف هكذا باش تجي بحال الحرشه الكبيره اللي نديروها. شفتوا هاهي البنات، وغادي نبقى هكذا حتى نكمل العجين. هانتوما حتى نكمل العجينه تاع الحرشه هكذا غير صغيورين. هما البنات الحريشات يطيبوا. هانتوما تشوفوا ان بول دو سمول فين. هانتوما شحال عطاوني 2 4 6 8 10 11 الحبه، 11 الحريشه. هكذا غادي نطيبهم، نقابلهم هكذا حتى يطيبوا. هانا البنات الحريشات ديالنا طابوا. هانتوما تشوفوا هانتوما
طيبين. الشاش طيبين. قسم واحد الكويس ديال اتاي البنات pour les déguster. Voilà البنات, n'hésitez pas à les essayer, c'est très facile à faire, surtout pour les débutantes. Il n'y a pas mieux. Les bnat, essayez de les faire et puis je vous souhaite de réussir. كلكم بالسلامة, bon appétit, بصحة وراحة, à bientôt, Inch'Allah.